عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام حبيبي، اخبارك؟ اهلا وسهلا حياتي. يا ابو غشان، ايش تبيع؟ ايش النوعيات اللي عندك؟ والله وش الاسعار؟ حلويات بانواعها، فستق دهن حر. ايه. اي. ايش قد سعر الكيلو هذا؟ هذا سعر الكيلو ب7، هذا عشب النوتيلا. ايش قد الكيلو هذا؟ هذا ب7 اخويا. بعد. سواره، مكسرات كامل دهن حر، مكسرات، هاي البقلاوه عندك، فستق دهن حر، هذا كله على 7. 7000 دينار. اي. غش عشان هي والله. حياتي. كيلو ب 7000. هذا كله 7، فستق دهن حر. ايه. اي. بعد. بسبوسه بال pistachio والنوتيلا. ايه، ايش قد الكيلو؟ 7. زين. عندك دهين بالجوز والقشطه. ايه. هذا كيلو ب7. تمام. زنود الست حاره. ايه. اي. هذا بس قد؟ زنود بالقشطه. 7000 دينار هذا؟ لا، هذا سعر الكيلو 5. خوش، بعد. اي، هذا عرض خاص كله على 5. ترى ما هذا تطلعني منه من صار. هذا 5000 دينار هذا. فرق علي، فرق علي. ايه، هاي بس قد الكيلو هذا؟ هذا الكيلو ب 5000. 5000 دينار. ايه، بعد ايش عندك؟ بقلاوه عاديه. ايه، هاي بس قد؟ سعر الكيلو 4000. ايه، بعد. هذا بقلاوه بالجوز، هذا ب 6000. بقلاوه double جوز، هيل دهن حر. بس قد هذا الكيلو؟ هذا الكيلو ب8، عرض خاص اليوم 7. خوش. إيه. بعد ايش عندك؟ هذا العش عندك، عش بالجوز 5000. ايه. اي، هاي التشكيلة بعد على 5. اسم محلك؟ حلويات ومعجنات يا اخوان، باب جديد، عمارة الخياط، مقابل افران الطائي.